مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدي التشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح نحكي عن موضوع كتير حلو، هو حجم العيلة اللبنانية. شو يعني حجم العيلة؟ يعني العيلة اللبنانية هلأ صغيرة أو كبيرة؟ يعني كم ولد عادة بيكون في بالعيلة، أو كم ولد عادة الأم اللبنانية بتجيب أو بتخلف أو بتولد، يعني كم ولد بتولد. ولأنه المرة الماضية نحن حكينا عن الولادة بالبودكاست الماضي وحكينا عن هيدا الموضوع، فاليوم رح خبركن عادة كم ولد في بالعيلة اللبنانية. فرح نحكي عن قبل ورح نحكي عن هلأ ورح نحكي بالمدينة ورح نحكي بالضيعة ورح نحكي عن كذا شي، كمان رح خبركن أنا عني وعن عيلتي وعن بيي. أوكي، فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. بلبنان ومن زمان، يعني من 100 سنة تقريبا، كل شي كان كتير غير، كل شي كان كتير غير عن هلأ، يعني كل شي كان مختلف. الحياة من زمان مش مثل هلأ، فعشان هيك من زمان كانوا يجيبوا كتير ولاد. من زمان الأم اللبنانية كانت تولد كتير، كانت تخلف كتير، تقريبا يعني 5 6 7 وحتى 8 ولاد. يعني عن جد كتير، ما بعرف ما بعرف كيف كانوا يعملوا هيدا الشي صراحة. هلأ ليش أنا يعني بعتقد، يعني بظن ليش كانوا يجيبوا هالقد ولاد؟ في كتير أسباب. يعني مثلا أول سبب، الحياة من زمان كانت كتير بسيطة. شو يعني؟ يعني كانوا تقريبا يمكن كل الناس يشتغلوا بالأرض. شو بالأرض؟ يعني كانوا يشتغلوا بالأرض، يزرعوا خضرة، يزرعوا بطاطا ويزرعوا فواكه مثل تفاح ومثل ليمون. فكانوا يشتغلوا بالأرض، وعشان هيك كانوا يجيبوا كتير ولاد لا يساعدوهم. هيدول الولاد كمان كانوا يشتغلوا مع أهلهم بالأرض، وكانوا يساعدوا أهلهم، يعني كانوا يساعدوا أمهم وبيهم. فهيدا أول سبب. تاني شي، الحياة من زمان كانت رخيصة، رخيصة، كل شي كان رخيص. يعني الأكل موجود، في أكل. وكمان من زمان ما كان في تعليم مثل هلأ. شو يعني تعليم؟ يعني ما كانوا يتعلموا كتير مثل هلأ، يعني ما كانوا يدرسوا بالجامعة. يعني أكيد كانوا يروحوا على المدرسة، بس مش كل الناس كانوا يروحوا على الجامعة. فهيدا سبب مهم، لأنه هلأ الجامعة كتير غالية. يعني إذا الولد بده يروح يدرس بالجامعة ويتعلم كتير غالية. فنحن عشان هيك هلأ ما فينا يعني نجيب ولاد مثل قبل. إذا أنا بدي جيب 8 ولاد ما بقدر أدفع مصاري، ما بقدر أدفع للجامعة لأقدر أعلم كل ولد من ولادي. فهيدي شغلة عن جد مهمة. هلأ شو كمان من زمان؟ كمان المجتمع كان غير. شو المجتمع يعني؟ الأم ما كانت تشتغل برات البيت، يعني الأم كانت تشتغل بالبيت، تهتم بالبيت، تهتم بالولاد. والرجال هو يلي كان يظهر من البيت ويروح ويشتغل ويجيب مصاري. كمان هيدي شغلة مهمة، لأنه هلأ في كتير نسوان أو أمهات بيشتغلوا برات البيت. كمان هيدي كتير صعبة إنه
يعني الأم يلي عندها ولاد وبتشتغل برات البيت كتير حياتها صعبة يعني بالنسبة لإلي أنا. فهي عشان هيك ما بتقدر يعني تجيب كتير ولاد، يعني إذا بدها تجيب كمان 4 5 ولاد وكل يوم بدها تروح على الشغل وتهتم بالبيت وبالولاد، يعني عن جد كتير صعبة. فكرمال هيك من زمان كل شي كان كتير سهل وكتير بسيط، يعني من هيدي الناحية، من ناحية الأم والولاد والشغل، فكل شي كان غير. كمان في شغلة تانية إنه ليش من زمان كان عندن كتير ولاد أو كانوا يجيبوا كتير ولاد والعيلة اللبنانية كانت كتير كبيرة. يعني أنا بيي عنده 4 إخوة، 4 إخوة يعني هن بالعيلة 5 ولاد، بين إخوة وإخوات أو بين بنات وصبيان يعني. فليش كمان أكيد يعني من زمان ما كان في أدوية. شو يعني أدوية؟ ما كان في دواء، يعني ما كان في دواء لمنع الحمل، يعني ما كان في حبوب، ما كانوا يقدروا هن يعني يعملوا كنترول على موضوع الولاد، أو يمكن ما كانوا يعرفوا شو لازم يعملوا عشان ما يجيبوا كتير ولاد. فأكيد هلأ كل هيدا الأشياء تغيرت. هلأ في عنا أدوية وفي عنا أشياء كتير يعني، والناس كلها بتعرف شو لازم تعمل، يعني إذا ما بدها ولاد بتعرف شو لازم تعمل، بتعرف شو لازم تعمل. ف عشان هيك من زمان كان كتير غير، العيلة اللبنانية كانت كتير كبيرة. هلأ بهيدي الأيام بأيامنا نحنا هلأ الحياة صارت كتير غالية. يعني أنا هلأ عم بحكي عن لبنان، ما بعرف برا يعني ببلاد تانية ما بعرف، بس بقدر إلكن أو بقدر خبركن بلبنان الحياة غالية. شو يعني الأكل غالي، تعليم غالي، تعليم كتير مهم. يعني هلأ ما في حدا ما يروح يتعلم، كتير قليل. كل الولاد لازم يتعلموا، لازم يدرسوا بالمدرسة ولازم يروحوا على الجامعة عشان بعدين يقدروا يشتغلوا ويعيشوا يعني حياة منيحة. فالتعليم كتير غالي. كمان في شغلة تانية انه هلأ الأم بتشتغل، في كتير أمهات بيشتغلوا مش متل قبل. هيدا الشي عم يتغير والمجتمع عم يتغير. هلأ من زمان كان المجتمع شرقي أكتر. شو يعني شرقي؟ أو إنه كان شوي ذكوري. هلأ بعده يعني مجتمعنا اليوم أو بلدنا اليوم بلبنان بعده شوي ذكوري. شو يعني؟ يعني بعده في كتير عيال، يعني في كتير ناس عندهم الرجال هو يلي بقرر كل شي، أو إنه الرجال هو يلي بيشتغل وبيجيب المصاري، والأم هي بتبقى بالبيت، بتهتم بالبيت، بتهتم بالعيلة. فكرمال هيك يعني إذا الأم ما بتشتغل أو إذا المرة ما بتشتغل وما عندها مصاري، صعبة إنه هي ما بعرف تقرر كل شي. يعني القرار بيكون أكتر من الشخص يلي عم بيجيب المصاري على البيت. ف هيدا الشي هلأ عم يتغير لما هلأ الأم كمان تظهر من البيت وتشتغل. فهلأ يعني الأم صارت مثل الرجال، الأم كمان تاخد هي القرارات مع الرجال، يعني مع بعض. مش بس الرجال هو يعني يلي بيعمل كل شي أو هو يلي يعني هو يلي بيقرر كل شي. فعشان هيك لما هلأ الأم صارت عم تشتغل كتير صعبة كمان إنه تجيب كتير ولاد. يعني الولد كتير بده وقت والولد كتير بده اهتمام. ف عشان هيك هلأ ما في كتير ناس عم بيجيبوا كتير ولاد. قد ايه عادة اللبنانية بيجيبوا؟ هلأ في إلكن هلأ نحنا تقريبا حجم العيلة ولدين أو 3.
هيدي عادة. هلأ أكترية الناس بهيدي الأيام عم بيجيبوا ولدين، وبس في ناس كتير كمان عم بيجيبوا 3 ولاد، يعني بعدن لهلأ عم بيجيبوا 3 ولاد، يعني هذا منه شي غريب أو منه شي جديد. ففينا نقول يعني بين ولدين و3 ولاد. أوكي، أكيد في أكتر وفي أقل، بس هيدا تقريبا أكترية العالم. وحتى هلأ يعني بهيدي الأيام كمان بالمدينة مش متل برات المدينة، يعني مش متل بضيعة أو مش متل بالقرية. كمان الناس يلي هن عايشين بالمدينة، الناس يلي هن ساكنين بالمدينة متل ببيروت متل بصيدا، بيشتغلوا وبيشتغلوا وقت طويل، وبالمدينة كمان كل شي أغلى. كمان بالمدينة بظن أكتر شي عم بيجيبوا ولد واحد أو ولدين. كمان هونيك بالمدينة قليل ما نشوف 3 ولاد عادة. أوكي، كمان ليش؟ لأنه بكل بساطة يعني أكتر الأوقات الأشخاص يلي بيسكنوا بالمدينة بيكونوا أكيد هن بيكونوا عادة مشغولين بشغلهم، بس كمان هن بيكونوا ساكنين بعاد. شو يعني بعاد؟ يعني هن بيتهم بعيد، بعيد عن أهلهم، فما في حدا يساعدهم مع الولاد عادة. كرمال هيك هيدا سبب تاني ليش الأشخاص يلي هن عايشين بالمدينة ما عم بيجيبوا كتير ولاد. هلا أنا بسمع إنه يعني بأوروبا أو بأمريكا في ناس بتقول إنه نحن ما بدنا نجيب ولاد. يعني في ناس، في أشخاص بيتجوزوا ومن بعد الزواج هن بيقرروا إنه ما بدهم ولاد. وهيدي الشغلة مش غريبة، يعني أنا بسمعها كتير بالأفلام، بسمعها من تلاميذي. هن بيقولولي إنه نحن ما بدنا ولاد أو ما منحب الولاد أو ما عنا وقت للولاد، أو نحنا منفضل إنه نشتغل، وإذا كان في ولاد يعني الشغل يعني ما رح يكون نفس الشي. ف صراحة يعني بلبنان ما في هالشي. يعني أنا ما بعرف حدا ما بده ولاد. هلأ ممكن أول فترة بعد الزواج، يعني دغري بعد الزواج إيه هيدي شغلة عادية. هلأ صارت عادية، أو هل هيدي الشغلة صارت طبيعية، إنه أول ما نتجوز أو دغري بعد الزواج ما بدنا ولاد، لأنه بدنا شوية وقت يعني لنتعرف على بعض، أو شوية وقت نتعود على الحياة الزوجية، نتعود على الزواج، إنه هيدا شي جديد. فمش غلط، وبالعكس أنا كتير بشجع هيدا الشي، أو إنه أنا بالنسبة لإلي إنه هيدا الشي صح وهيدا الشي حلو ومزبوط، وأنا عملت هيك. بس مش إنه دايما يعني كل حياتنا ما بدنا ولاد، إنه ما بنحب الولاد وأبدا ما بدنا ولاد. هيدي بلبنان ما بعرف، مش موجودة. ما بظن إنه في حدا هون بلبنان ما بده ولاد. ليش؟ يعني هون بلبنان نحنا كتير بنحب العيلة. أوكي، والعيلة بالنسبة لإلنا كتير مهمة، وخاصة بعدين، يعني بعدين لما نحنا نكبر، لما أنا صير كبيرة بالعمر، مين بده يهتم فيي؟ مين بده يساعدني؟ أو يعني مين بده يجي لعندي؟ فنحن هيك بنفكر، يعني نحن يمكن بالنهاية ما عم نفكر بولادنا، يمكن عم نفكر نحن بحالنا، عم نفكر بحالنا إنه نحن بدنا حدا يساعدنا بعدين لما نحنا نكبر. ما بعرف، بس انه يعني نحنا بشكل عام كتير بنحب العيلة، والعيلة مهمة عنا. الإخوة بيساعدوا بعضهم، العيلة كلها يعني حلوة، العيلة حلوة. فكرمال هيك للأسف يعني هلأ عنا بلبنان لما اتنين يتجوزوا في ضغط. شو يعني ضغط؟ يعني في شوية ستريس، في ضغط من الأهل إنه يلا في ولاد
في ولد بيجي يعني انت حامل، ايمتى رح تجيبي ولد؟ الناس بتصير تسأل الأم، أو الناس بتصير تسأل الأم يعني مش الأم، سوري، الزوجة يعني المرأة والرجال من قبل ما يجي الولد. الناس بتسأل كتير إنه شو، ايمتى رح تجيبوا ولد، وكم ولد رح تجيبوا، يعني كتير بيسألوا وبيعملوا ضغط. صراحة بيعملوا ضغط كتير يعني على الرجال وعلى المرأة، وخاصة الأهل. فهيدا الشي مش حلو، أنا ما بحب هيدا الشي هون بلبنان، لأنه هيدا شي شخصي أو هيدا شي خاص. كل واحد هو بقرر شو بده يعمل، هو بقرر إذا بده يجيب ولاد أو لا، وهو بقرر أيمتى بده يجيب ولاد. فهيدي الشغلة مش حلوة، بس إنه هلأ على القليلة يعني الناس شوي صارت عم تتفهم هيدا البوز، يعني هيدا البوز يلي نحنا بنعمله بعد الزواج، او انه مش دغري منجيب ولاد، انه الناس يعني شوي شوي يمكن عم تتقبل هيدي الفكرة. فمش كل الناس اكيد، بس انه يعني كل شي عم يتغير، كل شي عم يتغير هلأ. وعلى فكرة يعني في شغلة يمكن تحسوها غريبة ومزبوطة. من زمان كانوا يحبوا يجيبوا صبيان أكتر من بنات، يعني كانوا يحبوا يجيبوا أول شي، خاصة أول ولد، صبي. يعني إذا إجا أول ولد بنت، في ناس يعني ما بتكون مبسوطة أو ما بتنبسط، في ناس بتزعل حتى، بيكونوا زعلانين إنه هي بنت. ليش؟ لأنه بدهم صبي. ليش بدهم صبي؟ يعني إنه ليش صبي؟ ليش هالقد مهم إنه أول ولد يكون صبي؟ لأنه بلبنان يمكن ما بتعرفوا إنه الولد أو الولد بيحمل اسم بيو. العيلة دايما عيلة الولاد هي مثل عيلة البي، مش مثل عيلة الأم. يعني الولد ما في يختار، ما بيقدر يختار، الولد ما بيقدر يقول انه انا بدي يكون من هيدي العيلة، من عيلة امي. ما في. بلبنان الولد دايما بيكون اسمه او عيلته من عيلة بيو. يعني اذا انا بيي عيلته اكس، أنا لازم عيلتي كمان تكون إكس، يعني أنا بيكون اسمي مها إكس، ما بقدر أنا اختار عيلة أمي. عشان هيك بحبوا يجيبوا صبي، لأنه الصبي بعدين لما يكبر ولما يتزوج ولما يجيب كمان هو ولد، الولد بيكون اسمه مثل اسم الصبي، أو بيكون عيلته مثل عيلة الصبي. فعشان هيك بيقولوا إنه الصبي يعني هو بيحمل اسم العيلة. أما البنت لما تجي بنت، بعدين البنت لما تكبر تتجوز، فهي ولادها لما يصير عندها ولاد ما رح يكون عندهم نفس العيلة، رح ياخدوا الولاد عيلة الزوج أو عيلة الرجال. فعشان هيك في ناس بتحب تجيب صبي لهلا. هلا أكيد صراحة بالنسبة لإلي هيدا الشي كتير قديم، يعني هلا بهيدي الأيام مش كل الناس بتفكر بهيدي الطريقة، يعني حتى يعني يمكن قليل. أو هلأ خلص نحنا ما بنفكر إنه لا لازم يجي صبي أو لازم تجي بنت، خلص بنفكر إنه أهم شي يجي الولد، وأهم شي إنه الولد يكون منيح وتكون صحته منيحة. أوكي هيدا بالنسبة لإلي أنا. وبس بعد في ناس لليوم، وخاصة بالضيعة مش بالمدينة، هن بفكروا بهيدي الطريقة. ايه، ما بعرف شو بعد بدي خبركن. بعتقد هيدا كان كل شي، وإن شاء الله تكونوا حبيتوا هيدا الموضوع، وإن شاء الله تكونوا تعلمتوا كلمات جديدة. وأنا بدي أقول إنه مبسوطة كتير بتعليقاتكم، وإنه أنتوا حبيتوا البودكاست وعم تسمعوا البودكاست دايما.
وبدي أقول كمان ميرسي لكل الأشخاص يلي عم يدعموني على باتريون. انتو كمان فيكن تدعموني هونيك على باتريون إذا بتحبوا. وأنا بشوفكن ببودكاست جديد. ما تنسوا تكتبولي شو رأيكن أو إذا عندكن أي سؤال. ويلا بدكن شي؟ مع السلامة.